النهاردة بإذن الله نسطب مع بعض السيجوين والموضوع هنلخصه في خطوات بسيطة. احنا لو جبنا الخطوات اللي عاملاها إريكسون هتلاقيها طويلة وتلخبط، فخلونا كده نسطبه بأسلوب بسيط. أول حاجة ندخل على جوجل وهكتب داونلود سيجوين، تمام، وهدخل على الموقع نفسه. طبعا السيجوين اللي ما عندوش فكرة وبيمكنك من خلال الويندوز انك تتعامل على اوامر لينكس. فالحاجة اللي تخلي بالك منها هنا انك وانت بتسطب السيجوين لازما يكون نفس نسخة الموشيل من ناحية هو 32 بت او 64 بت. فانا عندي هنا الموشيل اللي انا هنزله ده 32 بت، يبقى انا ما ينفعش انزل النسخة ال 64، لازم انزل النسخة ال 32. عشان انت ممكن تعمل الخطوات دي كلها تنزل النسخة ال 64 يجي في النهاية مش هيقبل منك انك تسطب الموشيل. فانا كده مضطر انزل النسخة اللي هي ال 32 اللي هي دي. فخلونا كده ننزلها مع بعض. وبعد ما تنزل هنفتحها وهنبتدي نسطب السيجوين. طبعا هنا بيكتب لك ان النسخة 32 وتتأكد. بعد كده هدوس نيكست واختار اول اختيار هنا اللي هو انستول فروم انترنت. هخليها اور يوزر زي ما هي، والامتداد بتاعه يكون على السي دي زي ما هي دي. هختار الاختيار اللي في النص اللي هي دايركت كونكشن وهدوس نيكست. دي سيرفرات عليها المكاتب اللي هيحتاجها السيجوين. دي انسب حاجة يعني، دي كويسة، سيرفر كويس يعني، بس انت لو اخترت اي سيرفر عادي بس ده كويس يعني. وهندوس نيكست. بعد كده هيدخلني على خطوة الباكج اللي انا هحتاجها، هحتاج انزلها اللي كاتباها إريكسون. اللي هحتاجه بس اسامي الباكج اللي هنزلها يعني. بس ده هاخده كده كوبي افصله عن ده، وهفتح هنا نوت وهعمل بيست. طيب دلوقتي انا هحتاج مكاتب. اول حاجة اللي هي اركايف اللي هي الارشيف ديت هنختار منها اللي هي انزب. فهنروح هنا كده وهجيب اركايف وهختار منها اللي هي انزب اللي هي دي يا باشا. طبعا ليه المكتبة دي بنزلها؟ هو كل حاجة يبقى لها استخدام، لان انا الموشيل هنا لو تلاحظوا ان هو مضغوط بامتداد زب، فهتحتاج تعمل له انزب، فلازم تنزل الباكج اللي بتعمل الموضوع ده. فانا كده هختار دي معانا، تمام. بعد كده هنختار انتربريترز، هختار منها بيرل. هرجع هنا كده تاني وهختار منها بيرل اللي هي المكتبة احدث فيرجن فيها، مكتبة اسمها نت. هنختار منها التلاتة باكج دول اللي هي دي اللي هي المكتبة ديت. وهنختار اللي هي ال SSH اللي هي المكتبة دي SSL برضه. كده خلصنا الثلاث مكاتب دول. بعد كده هناخد من شيل هناخد اللي هي ال RxVT. هي شيل RxVT، تمام. بعد كده فاضل معايا اخر مكتبة ودي اوبشنال بس ننزلها اللي هي من editors. هنختار اللي هي ال VIM editors، نختار منها VIM. يبقى انا كده خلصت كل المكاتب اللي انا احتاجها. هنا كده هيبتدي التنزيل معايا وبياخد شوية وقت يعني. كده باشمهندسين خلص معايا تنزيل السيجوين. المفروض يكون ظهر معايا هنا على الديسكتوب. هو ده الايقونة بتاعته.
بعد كده في خطوة مهمة جدا ودي اللي بتلخبط ناس كتير. لو رجعنا شتات التنزيل اللي عاملاها إريكسون، الخطوة اللي بتلخبط إنك في أوامر هتاخدها هنا تنسخها وتمسح أوامر في ملفات جوه السجن. فهي دي اللي اتلخبط، لأن في خطوات كتير، يعني في أوامر كتير هتحتاج تحطها في ملفات جوه السجن. لكن في فايل ممتاز اللي هو الفايل ده، وهسيب انا الرابط بتاعه في الديسكريبشن. هرفع كل الحاجات ديت سواء الفايل ده او الموشيل او السيجون نفسه بعد ما نخلصه لو حد عايزه جاهز يعني. فالفايل ده لو نفتحه مع بعض، هو في حد كاتبه يعني فاهم كويس في لينكس وفي اللغة وكده، فهو عامل الفايل ده في مجموعة أوامر برمجية بتدخل تعدل لك الحاجات المطلوبة. يعني مثلا لو جينا هنا، هو عايز هنا يعمل set user والحاجات دي. لو جيت هنا في الفايل بتاع شتات التنزيل الخاص بإريكسون، هتلاقي نفس الأوامر دي موجودة هنا، بس انت عشان تعملها مانوال ممكن تتلخبط فيها، فأنا بنصحك بالملف ده جاهز. يعني انت المفروض هتاخد ده كوبي، لا هو هتلاقي ده موجود جوه الملف ده. ولو نزلت تحت كده هتلاقي برضو ده موجود كخطوة هنا هتعدلها في ملف جوه السجن. فباختصار يعني ان الفايل ده جاهز، هيدخل يعدل لك المطلوب في الملفات المطلوب تعديلها عشان الموشل يشتغل تمام معاك. فانا كل اللي هعمله هاخد الملف ده كوبي وهاجي على السي، طبعا السجن نزل على السي اهو مكانه هنا اهو، وهعمل نسخ الملف ده هنا، انا هنسخه هنا تمام. وتعالى للموشيل بتاعتي هاخدها برضو كوبي، وهاجي جوه الهوم ادمن لاسم اليوزر، اعمل لها بيست هنا وهبتدي افك الضغط بتاعها تمام. كده هحتاج ارن الاوامر دي. انا عشان ارن الاوامر ديت في حاجة جوه البن اسمها بيرل، نزلنا المكتبة بتاعتها بيرل اللي هي دي تمام. يبقى انا ديت اللي هقدر اديلها الاوامر هتعدلها لي او هتنفذها وتعدل الملفات. فانا هعمل ايه بقى؟ هاخد دي كده كوبي، اعمل لها رينيم وهاخدها كوبي، وهاجي على الامتداد ده كده اكمله وهاخد دي كده كلها كوبي. يبقى انا كده اخدت عنوان او الامتداد بتاع perl.exe. وتعالى نفتح كده ونستقبلها هنا. وهحتاج ايه بقى تاني؟ يعني انا كده وصلت لملف البيرل ده، هقول له نفذ ايه؟ هينفذ لي ده تمام، اللي هو السيجوين انستولد، اللي هو الملف اللي جاهز عندي. فانا هعمل نفس الخطوه، هعمل رينيم لديت وهاخدها كوبي، بس دي خليها بالامتداد بتاعها، وهاجي هنا اكمل الامتداد واخده كله كوبي تمام. يبقى انا في الخطوه دي بقول للبيرل ده نفذ لي الاوامر دي تمام. يبقى انا هاخد ده كله كوبي وهعمله فين بقى؟ في الرن، الزرار بتاع ويندوز في الكيبورد وار، وهعمل له بيست هنا، هبتدي اعمل له بيست هنا تمام، وادوس اوكي كده تمام. كده الملفات بحالها اتعدلت. اللي تم في الخطوه ديت اللي هو بيشرحه لك هنا تمام. يعني انت بعد ما تنفذ هنا بيقول لك روح في السجون وافتح اللي هي سجون دوت BAT واحذف السطر ده وعدل الكلام ده. فانت بتعمله في اكتر من ملف تمام، فالموضوع مرهق ومتعب وممكن تتلخبط فيه. لا كده الدنيا اتعدلت خلاص وانا جاهز ان انا انزل موشل تمام. يبقى تعال عشان ما نتوهش، انا
انا فاضل لي بقى خطوة ان انا ادخل شايفين الهوم دي، الملف ده بقى اللي هو الموشل نفسه، ابتدي اسطبه بقى ازاي. هفتح اللي هو سيجوين تيرمينال، وهعمل باش شيل انستول. تمام، ورا الملف اهو. تمام، فانا هختار، هو بيقول لك اختار 0 يا 1 يا 2، فانا عايز 0، انا عايز اعمل فول فيرجن. طبعا هنا هيحتاج توافق له على كذا حاجة، فدي يس عشان جافا، ودي يس اللي هو البيرل كده. طبعا الموشل نزل بنجاح كده. انا اقدر اوصل بقى على البيز باند او الديو دبليو وابتدي استخدم الموشل. طبعا بكتب الاي بي اللي انا بستخدمه سواء للديو دبليو او البيز باند، وكل اللي هكتبه بس امر موشل، وهبتدي اكتب الاي بي اللي هو كان 169 بتاع البيز باند 254.2.2، وتبتدي كونكت عليه. الطريقة دي سهلة ومضمونة يعني، وانا هرفع لكم كل الفايل بتاع الاوامر، تعديل الاوامر ده، وهرفع لكم الموشل، وهضغط لكم الملفات اللي انا نزلتها في السي دي تكون جاهزة يعني، اللي هو الملف كله بتاع السيجمنت ده. هو ده كده جاهز يعني، لو نزلته ممكن تشتغل بيه على طول، مفيهوش اي مشكلة. هي بس مساحته هتبقى كبيرة شوية، مساحته هنا 563 كده. تمام، اتمنى الفيديو يفيدكم وبشكركم، والسلام عليكم.